السلام عليكم، كي دايرين؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ندير معكم واحد الطريقة ديال الطبخ ديال اللحم بلا ما تصدعوا راسكم تبقاو تحركوا وتعرقوا، ديروا كلشي بدقة وحده كيجي معسل وبنين. هذا اللحم ديال العيد وكنحطو كلشي في الطنجره في دقه وحده. الملحة على حسب الذوق ديالكم. والزيت الكاس ما عامرش مزيان، تقدروا تنقصوا الا ما كتعجبكمش الزيت. نحطوا البصله من فوق والربيع العطريه اللي كديروا. اما الماء نعبرو جوج كيسان ديال العلبة. وكنسدو عليها، كنخليو النار مهيله غير تبدا تصفر الطنجره نقصوا العافية، نخليوها واحد ساعة. كنقصوا العافية بحال هكا. من بعد ساعة كنحطوا الخضرة. نسدو عليها ونرجعوها على النار واحد نص ساعة تكون واجدة. وهذا هو الشكل ديالو. كنشكركم على المتابعة. بسلام عليكم.